سلام سلام كوراتن فتواتنا channelي بيتسب همين يوم لي دك عبي شوي دحنا لكم أنا سلامية إكزابير مسكن نسخاتم لما سلام كتخونو النات منه لو ما أنتي عبينا نركب عب كتما مقالو خونو فلي بوتا دما عد حنا توهال سوا دعدعات رجال حزقية حيزلهم مسيلهم لما تأخذ قال حفتي عب كتما مقالو خونو فلي بوتا عد حنا توهال 140 كاري ويدو مخلت 100 كاري أمسلنا حبريتان ناس أبوتا زولهمني ناتهم حساب تقبله لو ما أنتي حيزلهم داخل لهم مالتيو زبوتا أنتي مسير سفارخة معاويل دو كتما دي خبزبل زويديو قديمانه لأخاتم يالتوسن اسكام مجرشار ايو تغزو بيشان تحرقها لهمونهم زابوتا زيا كيتم لطلهم مالتيو قدم كلو channel حدث سخونهم شير لايك سبسكرايب مغوار بيتسو هونو بيتسوي تخونهم دما لايك شير نغورهم كتاتيو بتحتنا حتت مخنياتو معالتاو لقو فيديو لاواخاتم قطالك مسكم هم تغبر لهم التتاوعن حواتي قبل بيله مسكين يقني لينا ስለዚህ نخدلا ጉዳይና ከም ትትሪው ለهم አዳሓ እዚ ይመስል ይረይዎ ተደሊኻ ሰራቪስ ተስርሕኻ ተደሊኻ ደማ ፎቅ ተሰርሕኻ ብጣዕሚ እዩ ቆንጆ ካልኣይ ነገር ማይ መብራህቲ ንዓሉ ለሓዘ ካርታ ዘለዎ እዩ 200 ካሪ ኣብ ልኹንኩም ኮይንኩም ለባዓልኩም ሰምሁም ተዝሪኡኩም ኣብ ከተማ መቐለ ስምዕ ስኳል ሓፍቲ 1.4 ይርከብ ዶ 1.5 ይርከብ ዶ እንታይ ኮይኑ ከተማ መቐለ ካቢርና እስካብ 2 ነጥሉልና ኣሎ እስካብ 1.9 ተልውልና ኣሎ ለለስሙ ሓለፍለ እስካብ 200 ተልውልና ኣሎ ልትብልኸን ኣሕዋቴ ማለት እዩ ምክንያቱ ኣብ ከተማ መቐለ خباريو انديام سبتا عمير خيسو اونت بز حز ساعات لولنا بز لحالف ساعات كندي حملا تشيط نبره لوعلو لميت كاركا اب خلت سو خوينخا كتغزكواس اسكا 1.5 اسكا 1.5 اخا توصني رخ مارتو لذا خلت 100 كار نص ابوتا تغز سلازي كالاي نغير له حمولن يحز ساعات كين توبوتا افالالاي لويو مغنياتو توبوتا انت ايو ناي سراح بوتا ديو اندغنا خلا كاب صرغا وصاديو وي دمو كاب صرغا لحالف ديو اب صرغا دي خبزبل ننعلو بوتا الو والدليه نايلو معتي يمسالهم للخ 200 كار انغدي كندي غزا 50 صح وي دمو كندي سرابيت 50 راح تفلطوا ولهم هم كاوليا صرغا دعدا صرغا له الله يو زبيلي خلاك مصكم يتريو بدنب غيركم مالتيو تابوتا له كريكم يا 200 كار ايو እንደገና ኸዓ ዳዕዳ ጽርጋለው እዩ ተደሊ ኻለን ናይ ስራሕ ቦታት ጎብሮ ትኸሊኻ ወይ ደሞ ላይ መንወራኹም ለት ጎብሮ ትኸሊኹም 200 ካሪክ እንደይ ሰራቢዝ hamle ስራሕ ትፈልጡ ወለኹም ወደ ሓዋተይ እስካብ 6 ሰራቢዝ ወይ ደሞ እስካብ 7 ሰራቢዝ ይለ ስራሕ ስለዚ ታይ መዋል ደሊየ ብጣዕሚ እዩ ሰፊሕ 200 ካሪ መዋል ደሊየ ኣብ ከተማ መቐለ 200 ካሪ ወይ ደሞ 140 ካሪ ክንደይ ስም መዘሪ ልበልኻኒ 140 ካሪ እስካብ 220 እዮም ንብልዎ ዳሓር ኸዓ ደረጃ ኣለው እዩ ንናዓሉ ማለት እዩ ምክንያቱ እንድሕር ላብ ዕዳጋ ኮይኑ يوسخيو كاب عداغا لعلي ويدمو لاو للعلي كاب صرغا لوص اندحر خوين خا يقنسيو ننعلو بوتات لوعلو سم كتزرت خوين خاسي ننعلو درجه አለው ለማል ደሊየ ስለዚህ ኣብ ከተማ መቐለ خزي ብጣዕሚ ቆንጆ ቦታኒዮ እዛ ቦታ እዚ አኻ ብቻ ከይተምልጠልኩም ዝ ቦታ እዚ ከም ትትሪው ወለኹም ካብ ከተማ መቐለስ ከም ረይዎ ጫማ ሲኒዮ እዚ ረይዎ ዘን መኪና ለሐልፍ ለዋሪው ዲያስፖራ ጫማ ሲኒዮ ካብ አይና ለምስ 15 ደቂቃ በእግር ካልተኸዶ እዩ እዚ ገና እዩ ካርታ ያአቶ ማለት ትሪው ወለኹም ዶ ጫይ መስ ብጣዕሚ ይደስልልና ከተማ ካብ መቐለ ለሎ ወሰናውስንስ ብጣዕሚ ማዓዊሉ በእግረ መንገድ እዩ ዝብዲየ ስለራኹም ወይ ለየ لنقرأكم لهم بي لو زودوا بتاعهم في المساحة جينا قط عم كوينه أتيلو أنا استرى بيله توقع خوي دس للن حواتي سلزي أو زبوت هذي التجاز عند حر أحلي خن لو قنجو يو بقرا من قد خن رأيو طعم يدس لبل كنا خا كارتا يقولي خذ يوم تقص يوم نيو أقعد أمي كارتا عند حر أتوقين أو زبوت بوتها من جزالة بطعم قنجو يو نايلو ما عند عالم سأني ناي كتمام مقالة عد حايو كل تميت كاري كندي ألوس قال حفتي حبريت على طول نحواتي زبوتها بدن بقرا كاريكم يه عندنا حبريت علونا لوقا اسكاف خلته نطبي خلته يوم لنالو اسكاف خلته نطبي خلته ግን ኸዓ ድርድር አለው እዩ ምክንያቱ ተዳራዲ ረኻለስ ካብ خلته ነጥብ ኮውሩዱ ኮሉ ይምና 200 ካሪ ኣብ ከተማ መቐለ ኮይኑ ፍሉይ ቦታ ዓድሓና ተባሃለ ጽዋዕ ብጣዕሚ ቆንጆ መንደር ይሕዋተይ ከም ዝልወልኩም ዳዕዳ ጽርጋ አለው እዩ ናይ ስራሕ ቦታት ጎብርሉ ትቆሉም እዛ ቪድዮ ድማ ትመጸኩም ያ ታቦታ እንታይ ትመስል ትሪኡ ዋይኹም በዓልኩም ማለት እዩ እንትን ዝቪድዮ ይሕለፍሞ ትሪኡ ዋይኹም ስለዚ ኣብዚ ሕስ ሰዓት ብጣዕሚ ቦታ ረኺ ስለሎ ኣብዚ ሕስ ሰዓት ገዛ ምስራሕ ዶ ይሕሽ ቦታ ምግዛል ተለ ሓዋተይ ለም ኣብዚ ሕስ ሰዓት እንድሕር ቅርሻ ሃሊክን ኮይኑ ቦታ ምግዛእ ይልበልጽ ምክንያቱ ቀሲልክን ገዛኽን ክተስርሓ ትኸላይኽን ወላ ኳሲ ኣፍቱ ቦታ ገዚእኽን ሲ ኣው 100,000 ወይ ደሞ 50,000 ወሊዱ ተግነኹን ኣኽሲ ለአናስ የዋዘ ሓዋተይ ለአናስ መዋስኽቲ እዩ ዝኾነና ኣብዚ ሕስ ሰዓት ስደት እንግዲህ ሞይቱ እዩ ከም ትትሪኡ ወለኹም ማለት እዩ ምንም ሕውሽተ ይብሉ ይረይዎ ትመንደር ረይዎ ተመልከት ገሪም እዚ ኣብ ከተማ መቐለ ኮይኑ ቱ ቦታ ልሽወጥ ተባሂልኒዮ ኣዳሓርዩ እዚ መንደር ማለት እዩ ደስ ይብሊ
بتعمل يدسلنا زبوتها كريكم يا أبي مخانا مالتيو خلت لولنا لو نحو دا كرينا يبعال جزا بدن بجيرو لا أخاتهم ليخون يلي حواتي بوليكو تلتراقفتني أتايا نحو كرينا يبدن بجيرو زي كم تتريو لهم رأيو زابوليكوتني أزي أتريو لهم دو زي أيا زبوتها مالتي زي رأيو كاوله بالعلايو دعد عصرغاني ويو كاوله رأيكم لتخون لدى جوركس بتخسيانيو مالتيو بزو دورني بحر زفات بودا جوركس بتخسيانيو زي عد حي بالكواويو بطعمي قنجو رأيو تدليلكم سراويزكم تسرحو تدليلكم لا فوقاتي سرحلو إنا انت أيك بلدليه عبقل تسوخي يواص قدلتو لحواتي أو يواص يو بتلي قلت تميت كار حمزلو مع تحيزي مسينيهم من 100 كار لك تجوز تدخليهم زي خزي قلت 100 كاري تتجونيسي من 100 كاري كنجزي إلين بزحت حواتنا لبلانيوا جن خا حنتي أتوصل كم مسمر قول اسم عليه سان تحريد ولا الخا ولا تحريد حر زي يخوين بي قلت 100 كارسي نعرف كارتك واسألخن كخليو مالتيو زي خا وصل سلك قامت ألخني حواتي ندحر قلت سبله تجز عند حر حلي خن خوينهن ريومو من 100 كاري مخعب كتما እንደገና ገዛ ከተስራሕ ሚት ካር ዝተኣኽለካ እያ እውነት ካፍቲ ካር ታለው ይውሉ ኣፍቲ ለረብሕ ቦታ ገዚኻ እውነት ሓቀየ ሚት ካር ገዚኻ ልምታይ ሓንቲ ገዛ ሓንቲ ሳላ ምስ መደቀስ ያን ድሕረ ስራሓ ሓንቲ ዳክሽንያ ምሽንት የታን ድሕረ ስራሓ እኹል ምስጥዒና ማለት እዩ ሚት ካሪ እዚ ግን በቃ ፎይል ኸ ትድቅስ ለኻ ማለት ስም ኸላ በዓልኻ ተዝር ተወዲዮ ለማለት ይና ኣብ ከተማ መቐለስ ብጣዕሚ ቆንጆ የሚት ካር ለስተኣኽለካ እያ ልምዋል ደልየና تأكل دليا أو زخلت ميت كارو زلو ندحرق عام زلكم حواتي حلهم خيرهم لا جزء زبوت هذه أكيد من تقولهم قلت نتقولك وكليو مخنياتو دردر على ويي لو منانو ما يمرات كل نجار تمال يروحهم وياهم تمندر لبتعمي تسلوليو نادع عصر قاسل للولا ناي صراحة أي خافوكم مالتيو قصر السلكي ناي دلالك يتحد قلنا ناي بعال جزا بشقة أبينا ندوا ولت ولا حواتي مالتيو مهنياتو أنا ناي بعال جزا ناي بعال بوتاس أي حد ناي دلال يزخن حواتي مهنياتو تدلال حسخني خنت قدا من خكر خبكنيو تبعال جزا لكو دلالي مسعيل بين هم جيرو لوين تشقط قالوا هم جير خن لوين خن تجزع 4 سب 5 سب مزاجا بيت ندحر تخداله بحقاو دلال يلجزعم بي بمعالتاو ببعال جزا ودمو بعال حوخ يكون ولادي يكون بزي قدس مالتو حيس خاي خودي تعيد دلالي حيس خاي الخود حواتي ندحر دردر هالي ولا تو دلال يول الدرادر الخن امبر بعالتهم يخوني بعال يكون خي جما خون هتجزا مالتو بزحات حواتي ناي بعال جزا إن ندلم بي ناي دلالس أين جزي أين دليل تبلا وصل سلكال لخن مالتو منم تأمر نبار الحستة يكون متكل يكون فوق يكون بزي قدس ناس أبوتها يكون مالتيو بلي دلالي منم تأمر بوتا أي جزاي لتو دلالي قعمو هيفها عندنا كل نجار دما السئيل ورادو بتشاجين أتو دلالي حجاو كون اللو مهناتو انتحر حجاو كونو عم مزاجا جابت له السئيل عتل الموالد ليه سلزي نايلو معت بدينا أزيات مسلني رحواتي معري توفيتكم و لايك شير ناقوركم تو قبل دلوكم وبوتا دما كم سألكم خليه ريوا بوتاكم له والعلا وصيا مالتي زبال لله تأي زبوتاكم له زبولي كوت لله تمالتيو سلزي أزياء كفليكم يا باي باي